دائما نخلي مكان الفلاويل علينا، والبن الابرة هاي اللي في البستن هالصوب، يعني الكاربيتر هالصوب اتجاه الكاربيتر، البن هذا اتجاه الكاربيتر. شو نركب البيرنج، نحط عليه شوية زيت، ونجيب هذيل نحط الغاز جيت، أو نحط الغاز جيت في السلندر ما في مشكلة. نضغط الرنج بستن، نخلي البن هذا في النص، الإبرة تكون في النص، وني على حد السلندر مسوي له مكان. تضغط على الرنج بستن عشان الغاز نجلس السلندر سي، نشيك على الاطراف اذا ضارب، حد السلندر ضارب في الغاز جيت، نحرك السلندر عدل، نتأكد ان الغاز جيت ما دخل بين السلندر. ونسكر، نحط البراغي، نتأكد نحرك شوي على اساس نتأكد ان البرغي قاعد يدخل على راحته، ما يكون راس على الغاز جيت او انه يخبق الغاز جيت. نبص شوي منه وشوي من الصوب الثاني لين ما نتأكد من الشد، وعقب نشد خلاص على الآخر. نشيك دوران الكرنك كل شيء تمام، ما في شيء ماسك مكان ولا شيء، كل شيء اوكي. بيكون مستحب اذا تصب آيل شوي من فوق عشان تدور على راحتك، تلين الماكينة. نرجع نركب البن اول مكانه، ونشوف في الفلاويل من ورا
في هول هني مكان البن يدخل هني، اساس يكون اساس يقفل الفلاي ويل، يقفل على الكرنك. تأكد ان عقب ما نركب النت هذا نحط الستوبر عشان الشد. ما نشد وايد لانه مو بضروري، يعني قد ولمة الايد بس. اكشن. مني نركب الكويل، حط البلاستيكات السود هذيلا على فكرة ترى يعزلن الكرنت الكهرباء. ما نوصل للنهاية لأن في ادجست لازم نسويه، نخليه شوي فري أو مرخي شوية أساس نقدر نعاير إيش كثر نبغي أو في أي مكان. طبعا نحن قياسنا في البطاقة ب200، إذا اشتريت ب50 ترى ما ينفع. لا أي بطاقة تليفون ما في مشكلة. طبعا هذا قياسنا نحن، وفي ناس يعني على حسب البوردنج، على حسب السيت اب. انت شو تبغي قريب من الماجنت، تبغي بعيد من الماجنت، كهرباء عالية تبغي كهرباء اقل، على راحتك. كل واحد والسيت اب اللي عنده. طبعا نركب له انتيك الومنيوم لانه افضل من الثاني في اي وقت يعتوي ولا ينشرخ والواحد ما ينتبه عليه، وبتصادف مشاكل ان الكربيتر بيسحب هواء والموتر بياخذ ريس. فنركب الومنيوم ونفك عمارنا من الصدع. يعني نركب الكربيتر الحين على الانتيك. تركبونه سيده، شوفوا لازم الهول هذا ينزل مكانه. نرص شويه، ما مرة واحدة، صوب واحد، شوي هذا وشوي هذاك.